السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة دي هنتكلم عن ست مغربية جميلة جدا وملقبة بالأرملة السوداء، واللي كانت السبب في اختفاء أزواجها في ظروف غامضة. عايزين تعرفوا الحكاية؟ هتعرفوها دلوقتي. أنا محمد سامي، ودي قناة هيستوريكال. حكايتنا بتبتدي من عند روجر بانسون، وده كان راجل غني جدا وكان جواهرجي تقيل، بيبيع مجوهرات فخمة في محله اللي كان في أشهر وأغلى مكان في باريس، واللي كان بيشتري منه بس الأغنياء وكريمة المجتمع. روجر كان متجوز وحياته مستقرة وهادية جدا، وكان عنده بنت واحدة اسمها كارين. لكن المشكلة إنه كان مدمن دايما على القمار، وخصوصا لعبة البلاك جاك، وكان وسيم جدا وبيعجب الستات، وكلهم كانوا بيحاولوا يقربوا منه، خصوصا انه كان وسيم وغني وهو ما كانش مهتم قوي بالموضوع ده. ولكن في يناير 1993 حياته هتتغير لما هتدخل واحدة ست للكازينو اللي كان بيلعب فيه. الست دي كان اسمها فاطمة وعندها 42 سنة، وكانت جنسيتها مغربية. روجر شافها وأعجب بيها جدا وبدأ يقرب منها ويتكلم معاها، وفي نهاية السهرة اتفقوا انهم يروحوا يكملوا قعدتهم في البيت. ومن اليوم ده حياته كلها اتقلبت 180 درجة، واتصاحبوا. وبعد كام يوم روجر قرر يطلق مراته وياخد بنته كارين ويأجر شقة فخمة جدا في أرقى مكان في باريس عشان يعيش فيها هو وفاطمة وكارين. وفعلا عاشوا لمدة 7 سنين في مستوى كويس جدا وكانوا مبسوطين جدا. وبالرغم من علاقتهم اللي استمرت المدة دي كلها، إلا إنهم ما اتجوزوش. وفي سنة 2000 بدأت ثورة الإنترنت وكل حاجة اتغيرت لما روجر قرر إنه يعمل برنامج أو تطبيق يكون زي قاعدة بيانات عن كل الألماظ والمجوهرات وأسعارهم، وإنه يبيع الألماظ عن طريق التطبيق ده. بس الموضوع ده كان مكلف جدا لدرجة إن روجر أصلا تقريبا صرف كل ثروته على الأبليكيشن، وكان لسه المشروع محتاج فلوس أكتر. فقرر روجر إنه ياخد قروض من كذا بنك، وبرضه ما كفتش، فكان لسه محتاج فلوس تاني عشان المشروع يظهر للنور. فبقى بياخد ديون بالفايدة من الناس المرابين اللي كانوا بياخدوا نسبة كبيرة على كل مبلغ. وروجر طبعا كان بيوافق ويكتب لهم شيكات وسندات، لأنه كان واثق إن التطبيق ده لما يجهز هينتشر وهيبقى يبيع كل المجوهرات بمبالغ كبيرة، وطبعا هو هيكون ليه نسبة لأنه صاحب التطبيق، وساعتها هيقدر يسدد كل الديون اللي عليه ويعمل كمان منه ثروة كبيرة. ولكن كل الفلوس دي اتصرفت، وفي الآخر التطبيق ده كان لسه مش جاهز، وبدأوا البنوك والمرابين يضغطوا عليه عشان يدفع ديونه، وهددوه انهم هيعملوا شكوى ضده في المحكمة. ساعتها روجر راح لاخواته وقال لهم انا عايز 1.5 مليون يورو. اخواته افتكروا ان روجر عايز المبلغ ده عشان يكمل المشروع او يدفع ديونه للبنك والمرابين، بس روجر فاجئهم وقال لهم انه عايز المبلغ ده عشان يروح للمغرب ويشتري سبائك ذهب بتمن رخيص ويهربها لفرنسا ويبيعها بتمن اغلى، وكده هيقدر يسدد ديونه. اخواته اتجننوا وسألوه انت جبت الفكرة المجنونة دي منين؟ انت متأكد من اللي انت بتقوله ده؟ روجر رد عليهم بكل ثقة وقال لهم أنا متأكد لأن الفكرة أصلا فكرة فاطمة. إخوات روجر حاولوا ينصحوه إنه يبعد عن طريق التهريب والعمل الغير قانوني، بس هو قال لهم إنه لازم يعمل الصفقة دي بسرعة لأن ما عندوش حل تاني، وفي نفس الوقت عشان عايز ينفصل هو وفاطمة عشان في مشاكل كتيرة بينهم من ساعة ما بدأت مشاكله المادية. وفي يوم 30 إبريل سنة 2002 روجر وفاطمة جهزوا شنطهم للسفر للمغرب وودعوا كارين، وقت ما روجر حضن بنته ووعدها إنه مش هيتأخر عليها، وبعد أسبوع بالظبط هيرجع. ولكن اللي ما كانش عارفه إن دي آخر مرة هيشوف بنته فيها. بعد يومين من السفر ابتدت كارين تقلق قوي على أبوها، عشان هو كان معودها إنه كل ما يسافر يتصل بيها كل يوم مرة أو مرتين عشان يطمن عليها. بس الغريب إنه ما اتصلش بيها ولا مرة من ساعة ما سافر. وبدأت كارين تحاول تتصل بأبوها، وكل مرة بترد عليها فاطمة من تليفون روجر وتطمنها عليه وتقول لها إنه كويس بس مش هيقدر يتكلم، ومرة تانية تقول لها إنه نايم، ومرة تالتة تقول لها إنه في الحمام، ومرة عنده اجتماع. وفي آخر مكالمة قالت فاطمة لكارين إن أبوكي خلص شغل هنا وإحنا راجعين على فرنسا. وفعلا يوم 5/5/2002 رجعت فاطمة، بس الصدمة إن فاطمة رجعت لوحدها، والمفاجأة الأكبر إنها رجعت ومعاها موبايل روجر. ووقت ما سألتها كارين ليه رجعتي لوحدك وليه تليفون أبويا معاكي، ردت عليها وقالت لها إن روجر خاف يرجع عشان الديون اللي عليه للمرابين والبنوك، وإنهم بيدوروا عليه عشان ياخدوا فلوسهم، وإنه لما سافر افتكروه هرب وبقوا بيحاولوا يوصلوا له عن طريق تليفونه. عشان كده اداني التليفون عشان يفتكروا إنه رجع لفرنسا ويرتاحوا ويبطلوا يلحقوه. كارين ساعتها خافت على أبوها قوي وقالت لفاطمة بما إنه حياة بابا في خطر فلازم نبلغ الشرطة. فجأة فاطمة اتعصبت عليها وقالت لها إلا الشرطة يا كارين،
انت نسيتي ان ابوكي بيعمل حاجة غير قانونية، لو وصل الخبر للشرطة فابوكي هيتسجن. وبما ان كارين كانت اهم حاجة عندها هي سلامة ابوها، فرضيت وسكتت ساعتها. وطبعا فاطمة بدأت تراضيها وتطمنها لحد ما اطمنت. ومرت الايام وروجر مرجعش، واصحابه واهله ومعارفه كانوا بيسألوا عليه ومستغربين جدا من اختفائه. ودايما نفس الجواب من فاطمة: لسه مرجعش ومش عارفة هيرجع امتى. وفي مرة اخو روجر بيقرا مجلة بتاعة المزادات العالمية والقطع اللي بتتعرض فيها، وفجأة اتفاجئ ان ساعة اخوه بتتعرض في المزاد. وهو عارف ان روجر مستحيل يبيع الساعة دي عشان غالية جدا عليه، ومستحيل اصلا يشيلها من ايده. فاتصل بكارين وسألها عن ساعة ابوها، وجاوبته قالت له انه لما سافر كان لابسها. فرجع دقق في المجلة، والمفاجأة انه لقى مجموعة من المجوهرات اللي كانت في محل اخوه كلها معروضة في المزاد. وبدأت علامات الاستفهام اللي اساسا كانت موجودة تكتر اكتر واكتر. اخوات روجر بدأوا يركزوا في ايه اللي حصل بالظبط ويربطوه ببعض، وافتكروا ان روجر قبل ما يسافر قال لهم ان هو وفاطمة هينفصلوا اول ما يرجع من السفر عشان في مشاكل بينهم، وانه قال لهم فكرة السفر كانت فكرة فاطمة، وفكرة صفقة الذهب برضه كانت فكرتها، وهي اللي كانت بترد في التليفون، وهي اللي رجعت ومعاها تليفونه. ودلوقتي كل ممتلكات اخوهم بتتباع في المزاد العلني، وكانوا قلقانين جدا. وفي يوم 30/7/2002 راح الاخر وتقدم بشكوى ان اخوه مختفي، وقال لهم كل شكوكه، واتهم فاطمه باختطاف اخوه والاستيلاء على ممتلكاته والتصرف فيها. وكانت اول حاجه عملتها الشرطه انهم راحوا لمحل المجوهرات بتاع روجر وفتشوه، ولقوه فاضي تماما، والخزنه مفتوحه وكل المجوهرات مختفيه. بس لقوا علبه سجاير من اللي بيدخنها روجر، ونفس النوع لقوه في طفايه السجاير، واخدوه كادله. كمان لقوا كل اوراق روجر وجواز سفره. فراحوا كمان للشركة المسؤولة عن تنظيم المزاد العلني اللي اتباعت فيه ساعة روجر ومجوهراته، ولقوا اللي عرض المجوهرات والساعة للبيع هي فاطمة، والشيكات اللي طلعت للحاجات دي كمان باسم فاطمة. وبسرعة استدعوا فاطمة وحققوا معاها وسألوها، وردت بشكل طبيعي جدا وقالت روجر هنا في فرنسا، ودخل عن طريق التهريب عشان محدش يعرف ان هو دخل البلد، وحاليا موجود في مرسيليا ومستخبي هناك عشان خايف من الناس اللي بيدوروا عليه عشان يرجع لهم فلوسهم. ومش بس روجر اللي خايف، انا كمان خايفه عشان الناس دي تعدوا عليا بالضرب وهددوني انهم هيقتلوني ويقتلوا كارين كمان لو روجر ما رجع لهمش الفلوس. الشرطه قالت لها اوكي، طيب ايه قصه المجوهرات اللي اختفت من المحل وساعه روجر اللي معروضه في المزاد العلني؟ ردت عليهم ببرود وقالت لهم ان روجر اتصل بيا وقال لي انا عايز اشوفك فورا، وفعلا قابلته في شارع من الشوارع الفرعيه. وقتها اداني شنطه فيها الماظ وساعه والمجوهرات، وطلب مني ابيعهم واجيب له تمنهم على مرسيليا. وانا عملت زي ما قال لي وكملت عمليه البيع، وبعدين سافرت لمرسيليا وسلمته الفلوس، ودي كانت اخر مره اشوفه فيها. المحققين عشان يتاكدوا من كلام فاطمه راحوا راجعوا مع شركه الطيران، ولقوا فعلا فاطمه سافرت في نفس التواريخ اللي قالت لهم عليها. بس الشرطه لما كانوا بيشوفوا في تليفون فاطمه لقوا فاطمه متصله على رقم مش محطوط عندها في التليفون. فالشرطه حاولت تكتشف لمين الرقم ده. اتصلوا بصاحب الرقم ده وطلع واحد اسمه محمد. ولما سألوه عن علاقته بفاطمة قال لهم إن هو شغال في قراءة الطالع، وإن فاطمة جات له عشان يشوف لها مستقبلها، وإن إزاي علاقتها تمشي مع روجر في الفترة اللي جاية. أما بقى الدليل الأكبر على إن روجر بخير كان رسالة صوتية بعتها لفاطمة، وطبعا كارين وإخوات روجر أول ما سمعوا صوته فرحوا جدا وصدقوا إنه بخير وإنه عايش، واقتنعوا بقصة فاطمة. والشرطة كمان صدقتها وسابوها تمشي، ورجعت عاشت مع كارين في الشقة الفخمة اللي كانوا عايشين فيها، ومستنيين روجر يخلص مشاكله عشان يرجع يعيش معاهم تاني. وبدأت كارين تزعل على غياب أبوها، وكانت فاطمة دايما بتواسيها وتحضنها وتقول لها هو دلوقتي في البرازيل عايش حياته وخلاص، ما تفكريش فيه كتير وما تقلقيش. بس المشاكل طبعا ما بتخلصش، عشان فاطمة وكارين بدأت فلوسهم وظروفهم المادية تخلص، يعني فلوسهم تخلص وظروفهم المادية تبقى صعبة، وبقى حرفيا على الحديدة. وصاحب الشقة طردهم عشان معهمش فلوس يدفعوا الإيجار، وراحوا قعدوا في شقة صغيرة في حي شعبي. ومرت الأيام، وفي سنة 2007 جه تليفون غريب جدا للشرطة، قال لهم أنا محمد اللي شهدت في قضية اختفاء روجر، وقال لهم ضميري بيعذبني وعايز أعترف لكم بالحقيقة. لما راح لمركز الشرطة وبدأوا يحققوا معاه قال لهم الحقيقة إن أنا مهندس صوت، وإن أنا مش مشعوذ ولا بقرأ الطالع، وإن فاطمة جات لي في مرسيليا وكان معاها مقاطع صوت لروجر، وطلبت مني إن آخد كلمات من المقاطع دي وأعملها على شكل رسالة صوتية، ودفعت لي مبلغ كويس جدا. وساعتها الشرطة فتحت قضية اختفاء روجر تاني، وكان المشتبه به الأول هي فاطمة، والمحققين كانوا حاسين إن فاطمة ضحكت عليهم، وقرروا يحققوا أكتر في شخصية فاطمة وماضيها. واللي اكتشفوه كان صدمة كبيرة جدا. اكتشفوا إن فاطمة لما كان عندها 20 سنة اتعرفت على مدير شؤون موظفين بيشتغل في فندق 5 نجوم في أجادير. ووقتها كانت فاطمة بنت عادية جدا وحالتها المادية متواضعة جدا، وأبوها كان بيشتغل صياد سمك، وكان عندها اخوات كتير. وكان المدير الفرنسي اللي اتعرفت عليه اسمه ميشيل جريني، وزي العادة أول ما شافها أعجب بيها طبعا عشان كانت جميلة جدا.
وحبها واتجوزوا وخلفت منه بنتين كان اسمائهم سابين ومريان. وخليكم فاكرين اسم سابين كويس عشان هنحكي عنها بعد شوية. وفي سنة 1975 سافروا من المغرب لفرنسا واستقروا هناك. وفاطمة وقتها انبهرت جدا بالحياة الفرنسية وبقت كل يوم تطلع من البيت تسهر وتتعرف على الناس، ونسيت طبعا جوزها ونسيت بناتها. في الوقت ده ميشيل بدأ يشك ان فاطمة بتخونه، وطبعا بدأت المشاكل تكبر بينهم لحد ما تم الطلاق سنة 1981. وميشيل أخد بناته وسافر من فرنسا لجزر جوادالوب. وفي الوقت ده بدأت الرسائل الغريبة اللي كان بيبعتها ميشيل لأهله، وكان بيقول لهم إنه هو تعيس جدا وإنه خايف قوي ومرعوب من فاطمة، ولو جت عنده في يوم من الأيام هيكون آخر يوم في عمره. وفعلا جه اليوم ده في شهر ديسمبر سنة 1981، يعني في نفس السنة اللي اتطلقوا فيها. راحت له فاطمة وخدت بناتها ورجعت بيهم لباريس، واختفى ميشيل تماما ومحدش سمع عنه حاجة من ساعتها. في الوقت ده أمه كانت قلقانة عليه جدا، فاتصلت بفاطمة وسألتها عن ميشيل. وكان رد فاطمة الصادم إنها قالت لها ميشيل قتل نفسه عشان عنده مرض نفسي خطير. وأمه وأبوه كل أهله كانوا هيتجننوا وما رضيوش يصدقوا اللي فاطمة بتقوله أبدا، وخصوصا إن ميشيل كان متعلق جدا ببناته ومستحيل يعمل كده ويتخلى عنها. بعد كام يوم وصلت لهم رسالة من ميشيل بخط إيده وكاتب فيها إنه تعب جدا وقرر ينتحر. بس الرسالة كانت فيها حاجة غريبة، لأن المفروض الرسالة دي تكون مبعوثة من جوادالوب لفرنسا، بس ما كانش عليها ولا طابع. فالاهل ما كانوش مطمنين، ولكن فاطمه من ناحيتها ما قصرتش، بقت تتصل بيهم وتوصيهم وتقول لهم ان ميشيل قتل نفسه عشان كان مريض نفسي وان هو صعبان عليها والكلام ده كله. وفضلت على الحال ده لمدة 17 سنة. في النهاية أهله اقتنعوا بالموضوع والموضوع اتقفل على كده. وبعد ما الشرطة والمحققين عرفوا كل المعلومات دي عن تاريخ فاطمة، افتكروا دليل من الأدلة اللي ما خدوهاش بعين الاعتبار ساعتها، اللي هي السجاير اللي كانت في محل روجر وكانوا محتفظين بيها في المركز، وعملوا لها DNA عشان يعرفوا مين اللي دخل السجاير دي. والمفاجأة ان نتيجة التحليل طلعت ان السجاير دي روجر ما شافهاش اصلا، وان DNA اثبت ان فاطمة هي اللي كانت بتشرب السجاير. وفي شهر مارس سنة 2007 تم استدعاء فاطمة من الشرطة وتم التحقيق معها بسبب تزوير صوت روجر واللي شهد عليها مهندس الصوت. ولما لقت نفسها اتكشفت والدليل الوحيد اللي كان لصالحها اتحول لدليل اتهام، راحت مبتسمة ابتسامة خفيفة وبكل برود وهدوء ردت عليهم وقالت صحيح أنا زورته، كان هدفي أخفف عن كارين البنت الحساسة وعن عائلة روجر الحزن والألم، بالأخص عشان أخلص من أسئلتهم الدايمة عن روجر. فالمحققين اتصدموا من رد فعلها وعرفوا إنهم قدام امرأة حديدية ومش سهلة أبدا. ورغم التحقيقات المكثفة كانت فاطمة على طول بترد بأجوبة مدروسة وابتسامة هادية، والشرطة كانوا عايزين أي دليل ملموس عشان يقدروا يضغطوا على فاطمة في التحقيق وياخدوا منها المعلومات أو تعترف بأي حاجة. فقرروا إنهم يحاولوا يفتشوا شقة فاطمة اللي عايشة فيها مع كارين بنت روجر. وهم بيفتشوا الشقة لقوا أوراق مكتوبة باللغة العربية، أخدوها وترجموها واكتشفوا إن الأوراق دي أوراق ملكية فاطمة لعدد كبير جدا من العقارات والأراضي اللي اشتريتهم بعد ما اختفى روجر. طب إزاي بقى؟ مش هم المفروض مفلسين وما عندهمش شقة عشان كده أخدوا الشقة الصغيرة اللي في الحي الشعبي؟ ومنين عندك الكمية دي كلها من الأملاك؟ فساعتها قرروا يحطوا فاطمة في الحبس الاحتياطي بتهمة السرقة والاختطاف، بس ما كانش عندهم أي دليل مادي ضد فاطمة. وساعتها الشرطة الفرنسية اتصلت بالشرطة المغربية عشان يتعاونوا ويفتشوا كل أملاك فاطمة في المغرب، يمكن يلاقوا حاجة أو جثة ميشيل أو روجر، بس ما لقوش أي حاجة. وفي الوقت ده فاطمة جابت محامي اسمه باسكال، والمحامي ده كان مشهور وشاطر جدا وبيدخل بس في القضايا المعقدة جدا ونادرا ما بيخسر قضية. وكان بيقول إن فاطمة بريئة تماما ومفيش أي دليل عليها أو شاهد ضدها. وبعد 8 شهور من السجن خرجت فاطمة فعلا بإطلاق سراح مشروط. ولما فاطمة خرجت من الحبس لمدة 8 شهور وطلعت بكفالة، كارين بنت روجر اتصدمت جدا وقررت إنها تنشر قضية أبوها عشان تبقى قضية رأي عام، ونشرت صور فاطمة في كل حتة في فرنسا عشان تضغط على الشرطة عشان يشتغلوا أكتر على القضية. وفي نفس الوقت كانت كارين بتدور على أبوها عايش ولا ميت، عايزة تعرف لو ميت مين اللي قتله او لو مختفي مين اللي خطفه. وفي يوم جالها اتصال من ست اسمها ليندا بتقول ان جوزها مختفي وعمره 48 سنة ووضعه المادي ممتاز جدا. بعد 20 سنة من الجواز اختفى، ما بيردش عليها ولا بيجي البيت. وليندا كانت قلقانة جدا على جوزها. بعد 3 ايام كانت ليندا زي العادة بتتصل بجوزها، وفي واحدة ردت عليها قالت لها بعيدة عنه، ده حاليا حبيبي وسيبينا نعيش بسعادة. وقتها ليندا اتصدمت ومعرفتش هي هتعمل ايه. بس بعد 4 شهور وصلها خبر ان جوزها معاه واحدة وقاعدين في شاليه ملكه. فراحت لهم وكانت عايزة تتكلم معاه وتعرف ايه اللي حصل وليه اختفى كل ده، عشان مش معقول يسيبها من غير ما يقول لها حاجة. ولما راحت شافت ست حامل، ومفاجأة ان الست دي كانت سابين.
بنت فاطمة اللي اتكلمنا عليها في الأول، وشافت فاطمة معاها واتعرفت عليها بعد ما كانت شافت صورتها اللي كارين حطتها في مواقع التواصل الاجتماعي. وكانت فاطمة بتهددها وتزعق لها وبتقول لها خلاص سيبي بنتي وحبيبها في حالهم. ومن ساعتها جوزها مختفي تماما، وقالت انها لما شافتهم مرة تانية شافت بس سابين وامها اللي كانوا في الشاليه، وما كانش معاهم جوزها. وكانت فاطمة وسابين لابسين ملابس فخمة جدا، وكانوا صارفين على نفسهم ببذخ، ومعاهم سيارات ومجوهرات ومظبطين نفسهم على الاخر. وكانت ليندا بتطالب من كارين انهم يبحثوا عن جوزها وفي قضية اختفاء ويضموا القضيتين على بعض. وفي سنة 2016 تم الحكم على فاطمة بالسجن لمدة 20 سنة، بس في الوقت ده كانت فاطمة خلاص سافرت على المغرب، ولسه عايشة لحد دلوقتي وعمرها 70 سنة. وبتقول إنها بريئة ومفيش أي دليل ضدها، وإنها مستعدة تتحاكم في بلدها لأنها متأكدة من براءتها، وإنها ما قتلتش حد ولا سرقت حاجة من حد. وكل الناس بتسأل نفسها هل فاطمة بريئة فعلا ومظلومة وكل الاختفاءات دي كانت بالصدفة، ولا إنها ست ذكية جدا وقلبها ميت وهي اللي كانت السبب في اختفاء أزواجها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب، ما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في الكومنتات. السلام عليكم.